حنا اليوم خرجنا، سامحونا يا جماعة، حنا اليوم خرجنا عن ظلم وتعسف. جينا سيادة الوالي، ولي قسنطينه، ثم نطالبوا فيه بالرد الاعتبار للعمل الجزائري. هذا بعدما كانت بالخميس كانت جمعية عامة في Alger، ما داروا والو، ما داروا حتى شيء، ما عطاونا حتى حاجة. كي حنايا رانا لا ما لاش ننتميو للبلاد هذه، يفهمونا. ما لا انا نيابة على جميع العمال وما دير لناش حل. رحيله في 24 ساعة. رحيل جاي قديم الجزائر، هذه حنا جايين في الجزائر، انا صايمين ونتحدث. هذه والله العظيم غير هذه حنا.